صباح الخير يا وجوه الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. صباحكم في رباحكم 100 نعجة وبقرة، ان شاء الله 20 مليار و appartement، duplex وفيلا، طوموبيل، واللي ماشي مزوج مرأة صالحة، ودراري درية صالحة ان شاء الله، واللي مزوج ربي ان شاء الله يزيد لك بزاف حاجات شابين في مراحكم. ان شاء الله تكونوا bien. دوكا bonne journée ليكم، bon week-end. بصحتكم السبت اللي راهم راقدين وبصحتكم السبت اللي راكم خدامين. تحياتنا لكم. دوكا عندنا live سميرة تي في 8 ونص ان شاء الله، et bien sûr le retour تاع زايدة حار يا جماعه، يحكوا معايا صباح في la matinale. Donc voilà، انا رايح لها حبه حبه وفيها خير. من اليوم ما عندي journée طويلة يا جماعه. يلا افطنوا، افطن، اضحك. Alors la journée تاعنا اليوم راح تكون chargée ان شاء الله. دوك من سميرة تي في بعد عندي tournage عندي تما ثاني كيف كيف حتى 12، ومن بعد نروح نجيب costume، ومن بعد نقلع directement la Coupole. اليوم كاين événement في la Coupole، ان شاء الله ربي يقدرنا وربي يكون معنا وربي يكون معكم كامل نتوما ثاني. Donc رايحة journée complète برا، وان شاء الله فيها خير وفيها خير. لا، ان شاء الله فيها خير. هذه لازم الواحد دائما ينوض يسعى يشقى يتعب ويحمد ربي، وهذا ما كان، ويحوس دائما، يحوس واش كاين ثاني. هذه هي، c'est ça la vie يا جماعة والله العظيم. يلا اللي راهو فنيان ينوض، واللي راهو عجزان يفطن، واللي راهو كيقول بلي خلينا من بعد كاش نهار نديرها، ديرها دوكا حبيبي. ابدا ابدا، مجمع واحد عنده حاجة او حاب يبدا يدير فيها، ابدا، peu importe كيفاش ابدا. اباكم كاين بزاف منكم ناس اللي زعما عنده des idées في راسو، شغل حاب يدير حاجه، حاب يدير projet، حاب يقرا، حاب يروح يبالي شي ماركي في كاش بلاصة، عنده des ambitions في حياته، ومن بعد يقول لك غير تهضر معاه يقول لك لا غير مازال، لا غير عندي واحد العفسة بصح مازال. واش تسنى؟ واش تسنى؟ Au moins زعما الحاجة اللي تبدا بها، ابدا étudier ال marché ديالك، ابدا étudier ال projet تاعك، ابدا étudier واش تقدر دير بقرايتك، ابدا يعني ادخل، قول بسم الله وابدا تكل على ربي، ابدا بالحاجة، حوس منا. زعما حاب دير projet، روح حوس كاع les défauts، les qualités تاعو، حسب شحال يسقام لك، واش لازم دير، كيفاش كدا. سهل روحك واحد الامور. حنا عندنا بزاف واحد الطبيعة، كاين اللي يحب يدير حاجة، un petit jeune هكذا يحب يدير حاجة بصح ما ي étudier ما والو، يقول لك غير انا نستنى في واحد ال projet. يا وين راك؟ ماكش تستنى؟ Allô allô، y a quelqu'un يدور؟ اي voilà. على بالكم كي ديروا l'étude تاعكم، كي تبداو تسقسيو تحوسوا تشوفوا واش كاين، تشوفوا les prix، تعرفوا à peu près ال projet تاعكم وين يقدر يديكم وين يقدر ما يديكمش، تشوفوا les points positifs وال négatifs، capable soit تبدلوا ال projet parce que تشوفوا بلي c'est impossible، c'est pas réalisable، بالك تكون idée جديدة ولا تكون كاش حاجة يعني جاتكم شغل فكرة ماشي دايرة بزاف، ولا تلقى بلي بالك فيها ال risque ولا. Donc ابدا étudier ال projet. Capable ديرها وحدك ما تسحق حتى واحد، capable تبداها غير بالعقل ومن بعد تجي démarrer. يعني ما تقدرش تعرف ال projet تاعك ولا واش راك حاب دير، يعني في les objectifs تاعك ثاني تلقى باللي capable ما ديرهمش كاع. في l'étude تاعك قول بلي éviter، شوف واش كاين، ها واش يقدر يصرى لي، ها واش نقدر ندير، و capable تقول oui سما دوكا هكذايا نقدر نديرها بعفسه سهلة خير. Parce que علاش؟ Parce que étudiيت bien الحالة. معناتها من جميع واحد نتلاقى بزاف مع des gens يقول كان يحب نفتح كنسا، يقول لك راني حاب ندير عفسه هكذايا، projet صغير، حانوت. يبداو تحوسوا، حوسوا الحانوت شحال، الحانوت شحال يسقام لكم، les charges ديالو شحال في العام، ال matériel اللي لازم لكم. حوسوا، كتبوا، شوفوا est-ce que كاين بالك يديروا facilité، ما يديروش facilité. L'équipe، قولوا بسم الله، حكموا ورقة وستيلو ولا بال PC وبداو تجردوا، حوسوا في انترنت واش كاين واش ما كانش. ديروا le premier pas déjà. كي تبداو تدخلوا تحوسوا على هاد les détails، تبداو تحسوا روحكم بلي راكم بديتوا ال projet تاعكم، même si ما يندارش، même si من بعد تبدلوا رايكم فيه، mais تعلموا، ابداو ديروا le premier pas يا جماعة. يلا تكلوا على ربي ان شاء الله. هيا من بعد نروح نخدم. خلوني خلوني نخدم، خلوني.